كل العالم بتقول ان حجبته بتأذي، وانه بيفضل يصرخ ويزعق علشان الجن يحضر. جن؟ الله. ايه؟ مساء الخير. خليه بقى يحضر كده. نية على فكرة. لما تشوف مين اللي هيلخبط التاني. عمي، عمي، عندك شاي وياك. بعدين خلينا نتفرج هسه. كل شيء مرحوم ما دام النية مرحوم. شاية صغيرة. قول انت حتصدق علينا؟ ما تحكي وخلصني. عمي مو هنا. شنو؟ صاير شيء؟ ما تحكي. مو هنا. انا لله وانا اليه راجعون. يلا تفضل. تفضل. لا يمشي السلطان في الطريق وتشوفيه تتعرضي له، هيقع تحت تأثير الحجاب، وساعتها هينفتح لك الباب. ايش بيه؟ اه حمادي، مو قاعد قبل صار شيء؟ شنو الموضوع؟ شنو الموضوع؟ احكي لي. عمي اريد فتنه، وش نسوي بيها؟ شو نقول للناس؟ اصله، فصله، عشيرته. بابا الولد خوش ولد. انت سالت عمامها، خوالها؟ واحد قلبها وانا قلت لا. تتولد تسمعك، يعني تعطيها الواحد حتى هو ما يعرف منين. ولا البنية رايت. وانت ايش مدرك بهالسوالف؟ القضية ما يراد لها. انت لازم شايف شوفه وما تقول لي. يعني شنو تريدين اغمض عيوني؟ يصبح الصبح الا اخنقها. وشو مسوي البنية حتى تخنقيها؟ نسيت شلون كنا نتلاقى بالزرع؟ إي بس عاد لو ضاق خلقي تتذكر ايام عرسك، كنت ثولة عبالي الصدق. وش طلع الصدق لو كذب؟ نسيتي من عرسنا؟ احط بس انت عرست. شوية سوي مكان يمك. فتنة جيبوا مي لابوك. ايش بيك؟ يمتى تودوني؟ اصبر شوي اصبر. نعست. سمعيني زين، من عمتك تصب المي فوق رجليكم، حط رجلك على رجلك، فهمتي؟ ترى ذبحك. شوف لما عمتها تصب المي على رجليكم خلي رجلك فوق رجلها. عمك من؟ عمة العروس. لويش عود؟ حتى تسيطر عليها. قوم وديني. لا تحكي هاي الحكي، مو مستحيل. ايه هواي مستحيل. اول ما طب اجي، اول ما طبيت ايش سويت؟ بارك عرسك يا كنا برا. مرحبا عمي. لا لا عميلة. قومي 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 قومي. عندكم واقفين قعدوا. ترى اقول لامي. شو قاعدة؟ يلا. شنو؟ نعرس. امي ما تقبل. ما نقول لها. نروح هناك وبعدين. تهدني لا اقول لامي. هاي شنو؟ أني عنتر. حمادي ذب الخنجر احسن لك. أول مرة نعرس. مو امي ما تقبل، هي وصتني. ايش وصتك؟ استحي اقول لك. مو أني هم وصوني. شو وصاك؟ استحي أقول. ها شنو؟ هاي امي حطيتها حتى تطرد الجني. أنا جني؟ انت ايش طالع من الجني؟ السهراوي من الجني. يما البنية. شو طوال حمادي؟ روح شوف شنو قصته. روح شوف شكو ماكو. اخ اخ اخ. هم زين السكينة عمياء. تفضلوا. مالك حمادي بفضل عاد طولتها. يلا قوم اطلع لهم. اطلع لهم. ايه. شو اقول لهم؟ ايش ما تريد؟ مبروك عيني حمادي. مبروك ولد الصالح. هاي وين؟ مبروك ولد الصالح. وجماعة انتظروا برا يا عمو. الخير يما الخير ولد الصالح. كله من وراء ابوك، انطاش الواحد لا اصل ولا فصل. يما لا تحكين على حمادي، حمادي رجلي ابو بيتي. كان اليوم ودينا حولين البيطرة وباكر وقع على كيفك، بس ما تقدر تسوي سالفة عدلة. تلقى تلقى. وين فاضل؟ نايم. بسم الله بسم الله. شو الهايشة بعدها بمكانها وراح تموت من الجوع. بعد.